بسم الله. لتحضير وصفة اليوم كنحتاجو بصلة مشلضة، كنشحروها في شوية ديال الزبدة وزيت الزيتون، كنزيدو عليها الكفتة 300 غرام، شوية ديال الابزار، ما كنكثروش لحقاش غادي نعطي لولدي منها، ثومه بودره، البصل بودره، شوية الملحة، الزيتون مقطع والقزبر والمعدنوس مقطعين، كنشحرو كلشي. كنوجدو la pâte brisée، كنديروها في moule مدهون شوية ديال الزبدة ومفرشه عليه papier cuisson. ما كنقطعوش الجناب، كنحاولوا نجمعوهم بهذا الشكل. وكنتكيو عليها هكا شوية باش ما تنفخلناش في الفران. كنزيدو عليها 3 د الفرماج La Vache qui rit ولا اي فرماج الدهن. كناخدو la farce ديالنا، كنزيدو لها الحليب 200 مليلتر ديال الحليب، كنزيدو عليها جوج بيضات والكوزه. الحليب درتهم هكاك ماشي مع البيض باش يبرد لي ديك l'appareil. كنخلطو كلشي وكنديروه فوق la pâte ديالنا. وكنديرو عليها ال fromage râpé، اي فروماج عندكم راه كيجي في هذه الوصفة مزيان. كندخلوه الفران 45 دقيقة على درجه حرارة 150، وتشغلوا المروحة. وها هو وجد معنا. ودابا نقطعوها ونشوفوا كي جات.